السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال. معكم زهرة من قناة زاهو ديليس. اليوم جيت نشارك معكم واحد السلطة اللي كنت حضرتها في إطار ديال واحد العراضة. المهم حاولت نشارك معكم الماكسيموم، لأن كيف كنعرفوا ملي كتكون عندنا شي مناسبة أو شي عراضة كيكون عندنا الوقت شوية مدروك. فمهم أنا حاولت نشارك معكم غير أفكار اللي ممكن تقدوها على حسب المتوفر. سلطة لمكونات بسيطة جدا. قدرت انني نخرج واحد لا سلطه اللي كتكون هماويه وديال تحميره الوجه، واللي نقدروا نقدموها سواء للعائله ديالنا او الضيوف ديالنا. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير، فرجه ممتعه. اول حاجه خديت لي بات هكايا اللي كيكونوا فيس. ممكن ديروا اي نوع ديال لي بات اللي سلقتهم مع ماء ومليحه. غادي نضيف لهم واحد الكميه ديال الفرماج الاحمر اللي كيكون محكوك. كذلك غادي نضيف هنايا واحد شويه ديال الزيتون مقطع. هادو فكيبقاو اقتراحات اللي ممكن تقادوهم على حساب اللي متوفر عندكم. هنا عندي كذلك الطون. عندنا واحد جوج العلب ديال الطون يكون نوعيه جيده باش كيعطينا واحد البنه اللي كتكون زوينه للسلطه ديالنا. عندي هنا كذلك لا دانت فومي اللي كنكون قطعتها هكايا مربعات صغيره، وممكن نستبدلها بالفخوماج فومي حتى هو كيجي رائع صراحه في هاد لا سالاد. عندي كذلك المايس او الذره، واحد الحك ديال الذره اللي كيكون شي شويه كبيبر. هنا تقريبا عندي واحد نص كيلو ديال لي بات. وهنا عندي واحد الكميه ديال الخيار، واحد شويه ديال لا طوماط سوريز. عندنا تقريبا واحد الخياره ولا طوماط سوريز اللي حيت لها غير الزريعه ديالها وقسمتها على جوج. بالنسبه للخيار فانا هنا قطعته مربعات صغيره وحيت له القلب ديالو طبعا. دونك هنا غادي نخلط الكل بلا مايونيز. هنا عندي لا مايونيز لي صنع منزلي، فانا الا بغيتو غادي نشاركها معكم، فممكن تخليوها ليا في لي كومونتير ونشارك معكم سون اوكان بروبليم. هنا غادي نضيف لا مايونيز الكميه الكافيه اللي غادي تجمع ليا هذيك لا سالاد ديالي. لا مايونيز ديالي خليتها خفيفه شويه باش ما تحتاجش ليا بزاف ديال لا مايونيز باش نجمع لا سالاد ديالي. حاولوا ان لي بات يكونوا ناقصين مقارنه بداكشي اللي غادي تضيفوا ليهم. صافي داكشي اللي غادي تضيفوا يكون اكثر من الكميه ديال لي بات. فكنبقاو نحركوا بهذه الطريقه هذه حتى كتمتزج ليا المكونات كامله. هنا عندي واحد الكميه ديال البطاطا خيزو وجلبانه اللي سلقتهم هكايا، سلقتهم في شويه ديال الماء ومليحه. وهنا غادي نخلطهم شويه ديال لا مايونيز. ممكن ديروا غير لا فينيغريت، كيبقى لكم الاختيار، ولكن ضروري شويه المايونيز معها باش كتجمع لينا هاد لا سالاد هادي وكنقدروا نشكلوها كما بغينا. بالنسبه للخضر سواء غادي تفوروهم في الكسكاس سواء غادي تسلقوهم. بالنسبه ليا انايا هنايا كنت مفوره البطاطا والخيزو باش كيبقاو ليا شادين لا فورم وما كيتفرتوش ليا دغيا ملي كنبدا نخلطهم. هنايا فانا زينت لا سالاد ديالي بواحد لي كيش. ما شاركتش معكم الطريقه باش خدمت هاد الدجاج او السوسيس. عندي هنا السوسيس اللي شحرته مع شويه ديال الفليفلات شويه ديال العطريه. غادي نشارك معكم هاد الحشوه فيما بعد. كنعتذر لان الوقت كان مدروك، فانا حاولت هذا الفيديو غير نشارك معكم افكار اللي ممكن طبعا تقادوها او تبدلوها حسب المتوفر عندكم. فكنبدا نعمر هاد لي كيش هادو دياولي، ومن بعد غادي ندير ليهم سوا لاباغي كيش سوا غادي ندير لهم غير شويه ديال الفرماج احمر بحال اللي درت انا. فكيبقى لكم الاختيار. ممكن هاد لي كيش تعملوهم غير بلا شاركوتري وبصيله، ممكن غير بالطون وبصيله، فهادشي ماشي بالضروره تلتزموا او تقيدوا بهاد الحشوه اللي درت انا. فغادي نعمرهم بهاد الطريقه هذه وغادي ندخلهم الفران باش يتحمروا لي دوك لي فون ويذوب ليا الفرماج اللي كيكون من الفوق. بالنسبه للفرماج سواء غادي ديروا الفرماج موتزاريلا سواء غادي ديروا الفرماج الاحمر. هنا غادي ندوزو المونتاج ديال لا سالاد. انا كيف كتشوفوا هاد المرايه هذه اللي ديما كندير فيها المونتاج، هنا فرشت ليها الخس اللي سبق لي وغسلته ونشفته، وهنا درت هاد جوج ديال لي سيركل، هذاك لو سيركل ديال الوريده
اللي غادي نحط فيه لا سلطه ديال لي بات ديالي. غادي نبدا نحط فيها بهذه الطريقه هذه، وانا كنوزع باش تجيني طبقه تكون مستويه، ما يجينيش بلاصه عامره وبلاصه خاويه. هاد لا سلطه ممكن تضيفوا ليها الفلافل الملونه، تا هما كيجيو رائعين. ممكن تضيفوا شويه ديال اللوز والكركاع والخيزو محكوك الا بغيتو تجي شي شويه حلوه. مهم نتوما كتلعبوا بها كما قلت لكم كما بغيتو. كنبدا نعمر هاد لو سيركل ديالي كامل. بالنسبه لهاد لو سيركل ديال الوريضه فهو متواجد عند بائعي مستلزمات الحلويات. انا خديته بواحد الثمن اللي كيكون رخيص، تقريبا واحد 13 او 15 درهم. الوغ هنا ملي كنعمروا المول ديالنا بهذيك لا سالاد كناخذوا هادي انا نورمالمون ديال كيك ديزاين، ولا غير الظهر ديال واحد المعلقه كبيره، وكنبقى هكايا كندوز على ديك البلاصه باش كنثبتها مزيان. وملي كنحيد المول ديالي ما كديفورماش ليا لا سالاد ديالي. كيف كتشوفوا فانا كملت هكايا بواحد المعلقه. كتبقاو غير كتقادوا في المول باش هذاك لا سالاد المهم كتشد لا فورم ديال المول ديالكم وصافي. كنستمر بهذه الطريقه، كندور على الجوانب كاملين، والا بانت لي شي بلاصه ما مقاداش فانا كنقادها او كنزيد نعمرها. هنا في الوسط غادي ندير هذيك لا سلطه ديال البطاطا خيزو وجلبانه اللي خدمتها معكم بهذه الطريقه هذه في هذا لو سيركل هذا. ممكن ديروا العكس، ممكن الا كانت عندكم لا سلطه ديال لي بات غير شويه وبطاطا بزاف ديروا بطاطا في الوريضه ولي بات في بهذه الطريقه هذه. المهم نتوما كتختاروا شنو ديروا بالضبط. كنقاد ديما هكايا بهاد الملاسه هذه او بمعلقه، و فانا غادي نضيف في واحد الطبقه ثانيه. ممكن تضيفوا الخليط ديال البطاطا وخيزو جلبانه دقه واحده ومن بعد تقادوا او الظهر ديالها او تساويوا الظهر ديالها. وممكن ديروا بحال اللي درت انا، خديت واحد شويه ديال البيض اللي كنكون سلقاه وهكايا كنكون حكاه في الحكاكه الغليظه. فانا كنوزعو على لا سلطه ديالي بهذه الطريقه هذه. تقريبا هنا عندي واحد 3 ديال البيضات كبارين، كنقادهم بهذه الطريقه هذه مزيان. كنشوف الجوانب كاملين يكون واصلهم البيض باش كلشي اللي كياكل من لا سلطه كيكون عنده حقه من اي حاجه محطوطه في لا سلطه ديالنا. ومن بعد فغادي نغطيو داك البيض ما تبقى من السلطه ديالنا كما كيكون موضح لكم على الشاشه. دونك النص كنديرو لتحت، كنفرق بالبيض وكنزيد النص الثاني. الوغ هنايا من بعد فانا غادي نحيد هذاك لو مول ديالي غير بواحد شويه. انا هنايا كنزربت شي شويه، داكشي علاش تخسر ليا شويه من الجوانب، مي ماشي مشكل، فانا غادي نقادو بدون اي مشكل. مهم انكم تحيدوا هذاك لي مول ديالكم بشويه باش كتكونوا متاكدين ان لا فورم ديال لا سلطه ديالكم ما غاديش تخسر. بنفس الطريقه كنحيد لو سيركل اللي خدمنا فيه لا سلطه ديال البطاطا، ومن بعد فغادي نكملوا التزيين ديال السلطه ديالنا. من بعد فانا خديت اللوبيا الخضراء اللي سبق لي وسلقتها وشرملتها. ما بغيتش نعاود معكم الطريقه ديال الشرموله ديال اللوبيا عفوا لانني سبق لي وشاركتها معكم. فانا ديما كنشرملها مليحه اللي بزار زيت البلديه، الثومه، المعدنوس والحامض المصير والزيتون اللي كنكون طحنتهم من قبل. هذه هي الطريقه اللي كنشرمل بها اغلبيه ديال الخضره، كتجي محمضه وكتجي صراحه بنينه. هنا فانا اختاريت انني نزين هاد لا سلطه ديالي بهاد لي فيغين هادو، ما فيهمش حاجه كثيره غير شلاضه ديالنا المغربيه ديال مطيشه والفلفله اللي كنديروا معها شويه ديال زيت البلديه شويه ديال المليحه بزيره. فانا هنا درتها في هاد لي فيغين وزينتهم بواحد الزيتونه اللي كتكون في اللون الاسود. وهنا من بعد فغادي نحط هادوك لي كيش ديالي اللي كيف كتشوفوا دابع عليهم هكايا الفرomage، غادي نحطهم بهذه الطريقه هذه. وكنكون ساليت تقريبا تزيين ديال السلطه ديالي. فكيف كتشوفوا فهي افكار جد بسيطه اللي ممكن اي واحد يطبقها، غير كتبقى لا ميزون بلاص او لا ديكوراسيون ديال لا سالاد هي اللي كتلعب دور كبير او هي اللي كتشكل الفرق في هذه السلطه هذه.
هنايا كيبقى ليا غير واحد لي بروشيت ديال لا طوماط سوريز والبيض ديال السمان اللي غادي تشوفوهم معايا. هنا ديجا درت واحد شويه ديال الفرماج محكوك، فرماج احمر محكوك من الفوق باش كنغطي هذاك البطاطا والخيزو ديالنا. وهذاك الفرماج حتى هو غادي يمكن ليا انني نثبت هذوك لي بروشيت او دوك لي بحال لي كوردون اللي غادي ندير فيهم لا طوماط سوريز والبيض ديال السمان. بهاد الطريقه هذه كنحط هكايا دوك لي كوردون اولا ديال البيض، وما بين كل بيضه وبيضه فانا غادي نحط واحد المطيشه او واحد لا طوماط سوريز اللي كنخليها هكاك صاينه. دونك غادي نخليكم مع التزيين ديال السلطه، ونتلاقاو مع الشكل النهائي السلطه ديالي. الوغ كيكون هذا هو التقديم النهائي للسلطه ديالي. نتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش من لي لايك لي كومونتير اللي كيشجعوني نعطي المزيد من الوصفات. وبالنسبه للناس اللي عاد اشتركوا بالقناه، المرجو الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد. والى فيديو مقبل ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.